وبحال ابد ما افكر وشلون اطيب علتي. إدارة الإنتاج والتوزيع حسوني الفتلاوي. عذب وقلبه مشاو وعافوني وحدي بدنيتي وبحال ابد ما افكر وشلون اطيب علتي. لا سيلة وش حالة صبح اللي يشتغل حد الصبح يما لا مغلى نوم ولا فرح ما حد عرف مصيبتي. من وقعت بضيش كلها تعوفه هواني الاصبع. ها يا قلبي شفت ربعك هساسي من وقعت بضيش كلها تعوفه. انت طبعك عالصديق تقول اخوف لا طلب محبس طيت جفوفه. اكسكلوزيف. تابعونا على قناة اليوتيوب للمنتج حسون الفتلاوي. يسوق يدوم علي وحنا